التي يفتقر إليها العالم أجمع لرفض هذه العنصرية. ونحن كيمنيين سننتفض في كل مكان، سننتفض في كل منبر، سنقول لا للعنصرية. لن نقبل يقول لنا أحد أنه أعلى مننا أو أن له الحق في أموالنا وأعراضنا، له الحق في حكمنا فقط وفقا لنظرية الاصطفاء الفردي. اليوم نحن لدينا مجموعة من المفكرين اليمنيين، ليس مفكرين فحسب، مفكرين ومؤرخين وباحثين في الشأن اليمني، متخصصين في مواجهة ومقاومة، ولهم يعني جولات وصولات في مواجهة الفكر الإمامي والفكر الاصطفائي العنصري. سنتشرف بحضورهم وقبولهم هذه الدعوة. لدينا أيضا باحثين أجانب مهتمين بشؤون المنطقة ومتخصصين في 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 قضايا المنطقة بشكل عام، وفي الملف الإيراني بما فيه من أطماع في هذه المنطقة العربية، وفي تحديات العالم عبر نظريته الفكرية وتصدير المد الثوري. سنفتتح ببداية، اسمحوا لي أقدم الأستاذ عادل الأحمدي، هو رئيس مركز نشوان الحميري للدراسات والإعلام. الأستاذ عادل باحث متخصص في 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 هذه الجماعة الحوثية منذ التمرد الأول في 2004. أصدر في عام 2006 أول كتاب يحوي دراسة متكاملة عن هذه الجماعة بعنوان الزهر والحجر، ويعد هو المرجع الأبرز لكل الدراسات اللاحقة التي كتبت في شأن الجماعة الحوثية. الأستاذ عادل حينها هو من وصم بالعنصرية، هو من وصم بأنه يعني يتحدث عن جماعة يمنية، وكان ساعتها الكثير من الأصوات تتعالى بأنهم جماعة مضطهدة. ثم مر الزمن وأصبح الأستاذ عادل، يعني جميعنا يعني مش جميعنا، كثير ممن عارضوه للأمانة مدينون له بالاعتذار، وجاءت سنوات تؤكد صوابية ما ذهب إليه الكتاب وما ذهب إليه الأستاذ عادل. حنعطي فرصة للترجمة ونرجع للأستاذ عادل. Good afternoon, everyone. The host is welcoming everyone. I'm talking about this meeting, which is supposed to be more than any formal meeting. It is a cultural meeting focused on specifically a rejection of racism, as Yemenis everywhere using different platforms to resist this and to denounce this act of racism and appropriation of whatever is what the Houthis are doing, appropriation of money, income, but also violations of dignity in general. The participants include intellectuals, researchers, academics, who are not actually academics, only academics, but they are also have taken part in the resistance to extremism in general, including also the house includes foreign specialists who are specialized in the Iranian matters. The first speaker, Mr. Adel Ahmadi, is chair of the Nishwan Center. He is supposed to be the authority on the Houthi groups. He started publishing on this group in 2004. In 2006, he published a book entitled Roses and Stones, which is now is the reference for any about the Houthis' background and work. He was then accused of racism, but later on, he achieved recognition as being the reference and authority for this field. Thank you. عادل تفضل. المايك أستاذ عادل. اوكي. تفضل. في البداية أشكركم كثيرا على هذه المبادرة، وأشكرك دكتورة وسام على هذا التقديم الذي يعتبر وسام على صدري صراحة. يهمني في هذه المداخلة الصغيرة إن شاء الله تعالى أن أضع فقط الحركة الحوثية كتعريف عام، لأن الكثير لا يزالون بالتدفيق خارج اليمن يجهلون الماهية يعني الكاملة لهذه الحركة. والحوثيون بشكل عام هم جماعة دينية عنصرية مسلحة تدعي تميزا عرقيا بنصوص دينية مفتراه، وتستخدم العنف والترهيب لفرض رؤيتها على عامة اليمنيين بالسلاح وبما استولت عليه من مؤسسات الدولة، وترتبط بالمشروع الإيراني الحالي في المنطقة وتحذو حذوه وتنفذ أجندته. لا يهمنا بالطبع ما الذي تعتقده هذه الجماعة بنفسها، فلتعتقد بنفسها ما تشاء،
ولكن المشكلة هي أنهم يحاولون فرض رؤيتهم على الغالبية الكبيرة من أبناء الشعب اليمني بقوة السلاح وبالعنف والسطو على السلطة ومصادرة حق اليمنيين في إدارة بلادهم والاستفادة من مواردهم. ومثلما يرتبط هؤلاء بالمشروع الإيراني الحالي، فهم أيضا امتداد لتيار ثيوقراطي كهنوتي نجح مرات في اليمن في الوصول إلى السلطة خلال فترات تعد الأكثر سوادا والأكثر قتامة في التاريخ اليمني. ممكن الآن الترجمة. أواصل أم أنتظر الترجمة؟ Okay. Mr. Adel starts with thanking Dr. Wissam and thanking her especially for the introduction, which he considers as honoring him, in fact. He would like, first of all, to introduce the Houthis as a group from a general perspective, defining them as a religious armed group that claim ethnic identity and imposing its will on Yemenis. The Houthis are part of what is defined in the region as the Iranian agenda. What they have been doing actually is that they are developing a specific approach based on some form of clergy and violence that is making of them a theocratic group that is imposing its will and implementing the Iranian policy in the region. Mr. Adam? نعم. إن نظرية التمييز مهم أن يعرف العالم أن نظرية التمييز التي وهو معروف أن نظرية التمييز التي تؤمن بها هذه الجماعة تتناقض مع النصوص الواضحة للدين الإسلامي الذي يدين به الشعب اليمني، كما تتعارض مع ما توصلت إليه البشرية عبر نضالها الطويل من قيم عظيمة مثل الحرية والمساواة والعدالة وكل المبادئ الجامعة التي نصت عليها الأديان والشرائع واللوائح القومية التي قضت على التمييز بكافة أشكاله واعتبرت الناس سواسية في الحقوق والواجبات. كل الشعوب في كل البلدان وعلى مدى الأزمان تناضل من أجل الحرية والكرامة والتعايش والتسامح، ويأتي هذا المشروع الشرير في هذا العصر الذي يسمى عصر الحريات ليدفع أتباعه ويكونون مناضلين في سبيل العبودية، وهذه مفارقة مؤلمة بالناس. الكرامة والتعايش والتسامح ويأتي هذا المشروع الشرير وبالتالي هو مشروع عظيم لن يكتب له النجاح، لكنه حاليا يكلف اليمنيين فاتورة باهظة من أرواحهم وممتلكاتهم ومن الأشواط التي كانوا قطعوها باتجاه البناء والنهضة. ومهم في هذا السياق أن يعرف العالم أن الحوثيين لم يفرضوا ما يسمى بالخمس لأنفسهم بل لأسرة معينة داخل المكون الحوثي، ولو كان المرء حوثيا قياديا وفي أعلى المناصب ولا ينتمي لهذه الأسرة فإنه لا يحصل على شيء، علما أنهم قد أخذوا مثل ما يقول المثل الجمل بما حمل. وبالتالي يأتي الخمس، لم يأتي تشريعهم للخمس إلا لإعطاء غطاء قانوني للتمييز العنصري الذي يدعونه. وهنا خطورة مثل هذا القانون وخطورة السكوت عن إقراره، رغم أنه سلطة غير شرعية لا ينبني على أي قرار يتخذوه أي مشروعية، ولكن هم هدفوا إلى ذلك من أجل إعطاء غطاء قانوني يعني يبرروا إحساسهم بالتميز العنصري على بقية أبناء الشعب. لقد اجتمعت، وهذه نقطة هامة، لقد اجتمعت في هذا النوع من العنصرية كل البشاعات التي حاربت البشرية في ضدها على مدى التاريخ، إذ أنه عنصرية تجمع بين التطرف الديني والتكفير والعنصرية العرقية واستبداد الأقلية وإصرارها على حكم الأغلبية، طمس الهوية والتاريخ والتراث، التجويع والإفقار والسطو على المساعدات، التحريض على الجوار الإقليمي واستفزازه عسكريا، التحريض على الأمم الأخرى وأتباع الديانات الأخرى، محاولة التأسيس لمرحلة حروب تغلق أمن اليمن والمنطقة في هذا المكان الحساس الذي يشرف على واحد من أهم وظائف العالم، كذلك وهو يجاور كذلك يعني أهم منابع النفط في العالم.
والحوثيين الآن طبعا هذا كله تنفيذا لسياسة إيرانية مجنونة تعبث بالمنطقة منذ عقدين على الأقل أو عقود، منذ ظهور خميني في 1979. والآن هذا المشروع نعم. الترجمة. Mr. Adel continues to talk about this discrimination theory, which he considers as a violation of basic Islamic principles, which are against all forms of discrimination. It is also a violation of global and universal human values, such as liberty, equality, and as provided for by international conventions, and against all forms of discrimination. The people who are struggling the world over for such principles are actually watching this happening in Iran, as this project against the Houthi project in general would actually not find its way. It is a failed project, but still what is happening is that the Yemeni people today are paying a dear price for that. But this Hummus law is actually something that is specific here, and it is specific because it levies money for family members. It does not levy money for any other person who is not supposed to be part of this family. This is the danger, is that this law is legitimizing and is making legitimate any form of discrimination. And this money and the horrors that are implemented using this money, including especially a combination of extremism, accusations of infidelity, obscuring the background and history, belligerent action, and urging especially also aggressions against neighboring countries in a very strategic place, but mostly also implementing a very dangerous and mad policy represented by Iran in the region. You have the floor. Mr. Adel. مهم أن يفهم العالم، مهم أن يفهم كل محبي اليمن وكل أصدقائه وكل قوى الخير في العالم أن هذا الشعب اليمني لا يعاني من ويلات الحرب التي أشعلها الحوثيون فحسب، بل يعاني حربا ضارية ضد كل قيم الحضارة والمساواة، وحربا ضارية ضد كل منافذ العيش، وحربا ضارية ضد كل وسائل التعبير والاحتجاج، وحربا ضارية ضد الفنون والآداب وضد فلكلور المجتمع وتراثه، وحربا ضد التعليم وضد كل منافذ التخلق والترقي. وبالتالي فإن النضال الذي يمارسه اليمنيون الآن في مواجهة هذه العصابة هو أنبل وأقدس أنواع النضال، وعلى العالم وفي مقدمته العالم المتحضر ألا يقف مكتوف الأيدي أمام تغول جماعة عنصرية استولت على سلاح الدولة ومؤسسات الدولة وتحتجز ما يفوق 15 مليون يمني كرهائن في مناطق سيطرتها. على العالم المتحضر، وهذا نوجهه عبر هذه النافذة، أن يثبت أن الديمقراطية والحرية والمساواة ليست مجرد شعارات يرفعها، ولكن قيم تم الإيمان بها، ومن المهم العمل على تشجيعها وترسيخها. وتأتي مثل هذه الطامة الحوثية التي حلت بهذا الشعب بعد أن كان اليمن قطع أشواطا عديدة في الديمقراطية والتعددية وحرية الصحافة والانتخابات التنافسية، فأراد هذا المشروع العنصري المتخلف أن يحدث ارتكاسة تضع اليمن من جديد في مقابر التاريخ. ومهما بذل مثل هذا المشروع فإنه لن يحقق غايته الشريرة في هذه البلاد التي عرفت الحضارة منذ آلاف السنين، لكن الفاتورة ستتضاعف كلما تأخر وقت الخلاص أو موعد الخلاص. أختتم بالقول: إن اليمنيين يشعرون بالأسف أن ثمة أطرافا في المجتمع الغربي لا تتعامل مع مأساة اليمن بمسؤولية، ولا تدرك التبعات التي يمكن أن تدفعها مستقبلا حال التأخر في دحر هذا الخطر. الحوثيون الآن يسابقون الزمن من أجل إنتاج جيل يفجر نفسه في أي مكان، جيل معبأ ضد كل قيم التحضر وليس ضد الشعب اليمني فقط، جيل يعتبر أن تلبيته برغبات من استعبده
وكأنها واجب ديني يثاب عليها الجنة كما يحاولون إيهامه. وبالتالي فإن التهاون أمام الشعارات التي تترسخ ويحاول تكريسها عبر منظومة من الدورات الثقافية واستغلال منابر الدولة والمساجد والمدارس في إيصال الثقافة أمر له خطورته البالغة. الخمس ليس سوى قطرة واحدة في جالون من مصفوفة الإجراءات العنصرية الممتدة لدى فكر هذه الجماعة. هذه الإجراءات الممتدة من العادات الاجتماعية إلى اللهازيج الفنية إلى الحقوق السياسية، لكن موضوع الخمس مدخل ملائم لكي يعرف العالم فظاعة ما يعانيه هذا الشعب منذ أطلت هذه العصابة. تفضل. Thank you. شكرا. Mr. Adel continues to say that the world today sees that Yemen is suffering, and it's not suffering just a war, a simple conventional war using weapons, but it is suffering another type of war. It is a destructive war because it is a war, against rights, against freedom, against liberty, against education, against freedom of culture, against all the processes of democracy and the modern state. Yemen resistance is the most noble aspect that is happening today, but we know that the world is remaining neutral towards the situation here. What is happening in Yemen is a backlash after Yemen has made important headways in terms of on the path to democracy, freedom of the press, and other important achievements. We see today that it is regressing, and Yemenis today watching that everything is being disrupted, that some countries are not aware of this in the West. The advanced civilized world is watching and is not aware of what is happening in Yemen today. But hummus is just one aspect of the many other aspects and elements that the Yemenis are resisting today and trying to protect. The destruction is targeting culture, politics, rights, and all other spheres of life. Thank you. أستاذ عادل شكرا. شكرا لكم ولإصغائكم. أنا سأغيب قليلا إن شاء الله وأتابع بقية فعالية الندوة ومستعد للإجابة إن شاء الله تعالى عن أي دخلتنا في التصميم مباشرة، لكن حنكون أكيد محتاجينك في نقاش أكثر إن شاء الله. الله يسلمك. ترجم يا أستاذ نبيل عشان يكونوا عارفين. Sir Adel apologizes. He has to withdraw because he has to move to another place. But he would be joining again the meeting from another location, and would be taking part in the discussions at later stage. شكرا أستاذ عادل. الآن سننتقل للحديث يعني حول محور آخر في نفس الجزئية. معنا الدكتورة أروى الخطابي. الدكتورة أروى الخطابي يعني هي باحثة متخصصة في هذا الشأن، ولديها رسالة دكتوراه في هذا الفكر الاقتصادي تحديدا للإمامة السابقة، وهم ورثوا عنهم كل هذه المخلفات. ولو أنها فاجأتني بمعلومة مهمة إنه حتى الإمام لم يكن يأخذ الخمس، إنه كان بيأخذ كل شيء. الحوثيين أخذوا كل شيء وأيضا يريدون أن يؤصلون للخمس. أعتقد دكتورة أروى هي باحثة متخصصة ومناضلة في مجال حقوق الإنسان، مناضلة حقيقية مش مناضلة لتلميع العنصرية. حننتقل لدكتورة أروى وحنعطي فرصة للترجمة، ودكتورة أروى حتقدم لنا جزئية مهمة في هذا المحور. شكرا كثيرا دكتورة وسام على هذا التقديم الرائع بل أكثر من رائع، ويعني ممتنة لكم لوجود هذا الحفل الكريم والوجوه الطيبة لسماع ما سنقوله في موضوع خطير اسمه الخمس. أولا فعلا أنا متخصصة في موضوع النظم المالية للإمامة، وقد درستها منذ أن وصل أول إمام إلى اليمن في سنة 282 هجرية، وهو الإمام يحيى ابن الحسين ابن القاسم الرسي. هذا الإمام الأول الذي وصل في هذا التاريخ أول شيء طلبه من اليمنيين عندما وصل إلى صنعاء كان الزكاة. طالبهم بالزكاة لكي يحصل على المال ولكي يحكم سيطرته عليهم، ولكن أهل صنعاء رفضوا
تسليم الإمام الأول المال، فدعا عليهم بأن يفقروا وأن تباع نساءهم بالدرهم والدينار. ثم بعد ذلك ذهب غاضبا من اليمنيين إلى جبل الرس، ولكن بعد عامين أي في 282 أو 284 هجرية عاد مرة ثانية بعد أن شرط على اليمنيين أن يكون حاكما مطلقا لهم. عندما وصل الإمام، أنا ممكن أترك الوقت للترجمة، تفضل. Shukran. Dr. Arwa Khatabi has been introduced by the moderator as a PhD holder in Imama Finances and Economics. She is she's an authority in this field, but also she's an activist, and she has been working on this issue and a number of other issues here. Dr. Arwa starts her introduction by talking about the historical background to the Imama finances and introduction to Yemen. This happened in the year 2000 of the Hijr time when an Imam arrived in Sana'a, and he tried to impose the zakat on the Sana'a inhabitants at that time, but who refused. He left very angry, and actually he insulted them at a certain time, but also hoped that they would be punished for that. However, he actually came back after that, assigned the task of being the local governor there, and he came back to impose the financial system in Sana'a. الإمام بعد ذلك ألف كتب، وهي كتب عنصرية، وكان كتابه يسمى الأحكام. وفي هذا الكتاب خصص الحكم في آلع الإمام علي من زوجته فاطمة وفي ابنيه الحسن والحسين، وهذا يعني أن الإمامة تصبح فيهما في هذه العائلتين ولا تخرج إلى اليمنيين مطلقا. أترك الترجمة لك يا أستاذ نبيل علشان يعني أفضل شوية. شكرا، واضح. شكرا. His books actually have some form of restricted rules about Islam and the imposition. You're referring especially that the imama, that is the religious leadership, should always be restricted to descendants of Imam Ali, his wife Fatima, and his two sons, imposing that no ruler could be from any other family or from any other descent. This already has been the beginning of this discriminatory attitude. أروى؟ ثم جاء بعده الإمام المطهر وهو ابن الإمام يحيى بن الحسين، وكتب كتاب مهم جدا، كتاب يدعى يعني شرح الأزهار. وفي هذا الكتاب باب كامل عن الواجبات الزكوية الدينية، وفي هذا الكتاب شرح مفصل لكل أنواع الزكاة وما يجب إعطائه، ويعني أشكال كثيرة. ولكن لم ألحظ أن هناك مسمى الخمس عند الزيديين. Then after that came another imam known as Imam al-Mutahhar, who was the son of Yahya. المرتضى النبي. المرتضى. المرتضى. Okay. الإمام المرتضى ابن يحيى بن سعيد. صح. ابن حسين. عفوا. So the second imam was Imam Murtada ibn Nusayr ibn Hussein, who actually wrote a book known as Sharh al-Azhar, or on the explanatory of what he calls the roses explanatory, in which he had a whole chapter on zakah duties and levies, in which he also provides a full explanation of all forms of levied zakat and other levies. ولكن للأسف الشديد الأئمة من الذين حكموا اليمن من عائلة الحسن والحسين، أو ما يسمى بالمذهب الزيدي، أسسوا في اليمن مذهب يسمى المذهب الزيدي، أتباع الإمام زيد ابن علي. وهذا المذهب كان له يعني تعامل خاص مع الأموال. أنا شرحت هذا بشكل مفصل في رسالة الدكتوراه.
The imams that came to Yemen instilled a local trend or a local school known as the Zaydi, the Madhab Zaydi, or the Madhab, the Zaydi school, and it is related to Zayd ibn Ali. In her thesis, she provides a full explanation of the financial aspects as imposed from this perspective. استطاع الأئمة أن يستحوذوا على كافة الأموال في اليمن، بحيث أنه لم يعد هناك مجالا لما يسمى بالخمس. الخمس عندما يكون هناك يعطي المجتمع قسطا من المال ثم يأخذ الخمس، ولكن الهاشميين والحكام من الزيديين أخذوا كل الأموال واصطفوا كل الأموال لأنفسهم. The various imams actually laid their hand over all funds and over all assets in Yemen, and they did not leave any room for to impose this humus. The Hashemites and the Zaydis in general also imposed this will, which actually gave them total control of all assets in Yemen. That is not only to a humus, which is 25%. سأحكي لكم فقط قصتين مهمتين استحوذ فيها الهاشميين على كل أموال الدولة في العصر الوسيط. Two stories would be told about the Hashemites and how they laid their hand over all forms of state assets in Yemen. This is one case and it is from the medieval period. ماذا تقصد بالعصر الوسيط يا أستاذ؟ العصر الوسيط هي من القرن الثاني عشر حتى القرن التاسع عشر. The medieval period from the 12th century to the 19th. يوجد الحادثة الأولى هي حادثة قتل المطرفية. كان يوجد مجموعة من اليمنيين يعرفون بالمطرفية، وهم مذهب من المذاهب الدينية المنفتحة ومذهب المعتزلة، وهذا المذهب كان يعارض الإمامة في الحسن والحسين، وكان يطالب بأن تكون الإمامة في جميع أبناء اليمن، وكانوا يمثلوا المذهب المعتزلي. ولكن الإمام في ذلك الوقت واسمه عبد الله بن حمزة قتل 100,000 يمني وأخذ كل أموالهم وأسر نسائهم، وتعد هذه من أخطر الحوادث التي يتجاهلها الكثير من المؤرخين لتاريخ اليمن عالميا. This story is the story of what is known as the Mutarafa killings, and it is a faction, it is a group that is known to be part of the Al-Mu'tazila, which is also a faction. This group resisted the Imama principles and tried to call for the application of the Imama, that the Imama would be open to all other families and groups. However, when they resisted, at that time, the ruler Abdullah ibn Hamza at that time killed 100,000 of these Yemenis and enslaved their women. This is an event that has been obscured by history. It is never addressed and it has never been documented. وأخذ كل أموالهم للإمامة، يعني ليس فقط قتلهم ولكن أخذ كل أموال لصالح الإمامة. He seized all their property in their sets and took it and gave it to put it at the disposal of the Imama. الحادثة الثانية وهي من أخطر الحوادث، وهي فتوى شرعية من الإمام المتوكل على الله إسماعيل في القرن السابع عشر، وهذا يعد واحد من أكبر الأئمة الزيديين. أفتى فتوى بجواز مصادرة أملاك أصحاب المذهب الآخر في اليمن وهو المذهب الشافعي، وأصدر فتوى تحت مسمى إرشاد السامع في أخذ أموال الشوافع. الشافعية هي غالبية المجتمع اليمني. نعم، غالبية المجتمع اليمني بالفعل.
ممكن تترجم هذا المقطوعة يا أستاذ نبيل؟ طبعا. The second case here is a fatwa that was issued during the 17th century by at that time the ruler who was al-Mutawakkil ala Allah Ismail, who confiscated all the assets of the Shafi'i, the followers of the Shafi'i faction. And this ruler actually issued at that time a fatwa known as Irshad as-Sama, that is instructions to the listener to seize the assets of al-Shawafa, that is the followers of Imam al-Shafi'i, that is which apparently represents the majority of Yemenis at that time. وكانت هذه الفتوى محل جدال كبير بين رجال الدين في ذلك الوقت، وأخبروا الإمام أن هذا يعني شيء خطير، وأن ربنا سيحاسب الإمام على أخذه أموال الناس بالباطل. ولكن الإمام رد: إن الله لن يحاسبني إلا على ما تركت لهم وليس على ما أخذت منهم. This act was the subject of an important debate and discussion at that time, especially accusing the Imam that Allah would punish him for taking the assets of these people. But the Imam actually responded by saying that Allah would actually punish him for leaving them any other assets and not for taking them. طبعا استمرت عمليات المصادرات لأئمة كثير، لأن عدد الأئمة كبير الذين حكموا اليمن. أنا سأنتقل الآن مباشرة إلى الأخطر والأشد خطورة، هو ما نعانيه الآن في عصر الحوثي. الواقع أن الحوثي في ممكن بس تفضلي يا دكتورة. اسمحي لي دكتورة بس لما تنتقلي أنا عندي سؤال وعندي تعليق عشان بس نربط المواضيع في بعض. سؤالي هو، واعتقد انتم حتجاوبيه في الفتره اللاحقه في المرحله اللاحقه يعني من سردك، هو انا حابين نعرف اذا كانت الائمه بياخذوا كل الاموال، وهذا كان يعني احد الاسباب ان هم مشوار ما فيش خمس. طب احنا بالنسبه لنا احنا عارفين ومتاكدين ان الحوثيين كذلك، يعني ما لم يتركوا لا حجر ولا شجر الا اخذوه، ومع ذلك قننوا الخمس. انا حابه اعرف تفسيرها من وجهة نظري. النقطة الثانية وهي أنا حابة أشير فقط للأمثلة اللي ذكرتيها من الأمثلة الأئمة وأربطها بما يحدث الآن، إنه هناك تأصيل فكري عقدي لدى هذه الجماعة بأنها الأفضل والأعلى وأنها تستحق كل شيء، وهو ما لخصته عبارة الإمام المفتي الذي ذكر أنه سيحاسب على ما تركه لهم. يعني هم على قناعة تامة جيلا بعد جيل أنهم هم اللي يستحقون أن يملكون كل شيء، واليمني لا يحق له أن يملك شيء. بالضبط يا دكتورة. نعم، أنا سأجيب على هذا وهذا أنا ذكرت في البداية لماذا لا يوجد الخمس. أنا حاولت أقول لماذا لا يوجد الخمس في اليمن، لأن كل شيء كان يذهب إلى يد الأئمة، لم يتركوا لليمن لا دينار ولا درهم، يعني أفقروهم بحيث لم يعد الخمس، كل شيء كان بيده يعني حصلوا عليه. المهم إن هذا استمر إلى يومنا هذا وإلى ساعتنا هذه والحوثي كان يأخذ. I will translate the questions along with the presentation. تفضل دكتورة. تفضل أستاذ نبيل ترجم السؤال. شكرا. Two questions have been raised by the moderator, Dr. Sam here. They have to do specifically with the relationship between these past practices when it is existing now. And that leads to the second one, especially about the cases and the link between what is happening now, which has to do with the privileging the Houthis, who consider themselves above all other Yemeni groups, with a divine right to take their possessions and dispossess entirely all other groups. Dr. Arwa said that she would come back to this point and explain it during the second part of her presentation. شكرا كثيرا دكتورة، وشكرا كثير أستاذ نبيل. سأنتقل الآن للجزء الثاني وهو الحوثي، موضوعنا الحالي. الواقع أن الحوثي منذ أن سطأ الجائحة الحوثية سطت على الدولة. أولا عفوا سأنتقل قبل الحوثي إلى الإمامة الأخيرة، هي إمامة بيت حميد الدين. السيدة ليلى هي بتعرض عليكم بعض الأوراق من رسالة الدكتوراه وبعض الوثائق التي استخدمتها في رسالة الدكتوراه. نعم يا ليلى، خليكي على هذه.
نعم يا ليلى، لو سمحتي على هذه الصفحة. في هذه الصفحة، هذه الصفحة جزء من وثيقة أنا اعتمدت عليها في رسالة الدكتوراه، وستلاحظوا إنهم في عهد يعني في القرن العشرين الإمامة الأخيرة كانت من 1918 حتى 1962، وقد أصدروا قانون كان يسمى التعليمات المالية، وفيه يعني يتم ضبط عملية يعني تحصيل الأموال المختلفة باسم الزكاة، باسم المساعدات في الحرب والمجهود الحربي بكل أنواع المسميات. وللذين يعرفون أو الذين يقرؤون العربي سيلاحظوا أنه تم فرض الجباية على كل أنواع المحاصيل والمواد، يعني حتى الكمون، إذا تعرفوا الكمون والصباغ والورس والثوم والعطب والبرسيم، حتى البرسيم موجود. يعني أنا لا أريد أن أطيل عشان الترجمة. القطن والعلف والتبن موجود، وهذا الصفحة موجودة عندكم أمامكم ومكتوب فيها كل أنواع المواد الزراعية والحيوانية والممتلكات التي يؤخذ منها، لم يتركوا شاردة ولا واردة حتى التراب يوجد. وهذا ما سيظهر في وثيقة الحوثي الجديدة التي ظهرت الآن. تفضل يا أستاذ، تفضل. شكرا. شكرا. Now part two. In part two, Dr. Arwa started, which would address the Houthi seizure of the state or taking over the state. But before that, the speaker refers to the last imama in Yemen, which lasted from 1818 to 1962. And from this period, Dr. Arwa has used authentic documents. As you see, that page is, for example, an authentic document that was used in her PhD research. And it has to do specifically with a law with financial instructions about the levies and taxes imposed, including zakat. And here we say that, for example, these instructions have to do with imposing taxes and levies on all forms of crops and products, including cumin, cotton, hay, practically every crop and every agricultural product. They impose taxes even on earth. That is, they did not spare anything, that whether it is livestock or crops or products or minerals, everything was imposed to a taxation. And it is apparently the Houthis are reproducing the same practice nowadays. هذا يعني جزء من يا ليلى لو تكرمتي صورة التي فيها المعممين هذول. هنا سنشاهد جزء من الرجال الذين كانوا يسيطروا على المالية في عهد الإمامة، أي في عهد الإمام بيت حميد الدين من 1918 إلى 1962، كلهم من عائلة واحدة من الهاشميين. هذا اللبس الزي الذي يلبسوه بالعمامة هي زي مخصص للهاشميين أو الناس الذين ينتسبون إلى الإمامة، وهم من لون واحد ولا يوجد أشخاص آخرين يشاركوهم في المال. This is a photograph of the last imama, which lasts from 1919 to 1962 under Beit Hamid al-Din. As you see here, the individuals there are from the same family as reflected in the apparel they were, which means that this was the circle of people that controlled finances, which means that they were from the same family. Nobody else was allowed, as reflected in the apparel. Nobody else was allowed to take part in levying taxes and dealing with the levies. شكرا. الآن أنطلق إلى ما حصل أخيرا ومؤخرا، وهو يعني الحوثي. أصدر الحوثي قبل أيام وثيقة يعني الناس فوجئوا بها، والواقع أن هذه المفاجأة كانت غير مبررة، لأن الحوثي منذ أن أسقط الدولة وهو يستولي على كل شيء، لا يترك شاردة ولا واردة، يستولي على المال العام ويستولي على المال الخاص. أيوة نعم يا ليلى، ارجعي يا ليلى للصفحة اللي أيوة هذه اللي بالإنجليزي. أيوة اللي بالإنجليزي، هذه عنوان رسالة الدكتوراه،
وهي عن النظم المالية للأئمة بشكل عام لمن يريد أن يعرف. أنا سأواصل الحديث الآن عن الحوثيين، وأقول أنه الحوثي أصدرها قبل 3 أو 4 أيام، وخصص لنفسه 20% من كل ما تنتج في الدولة في الماء وفي البر والبحر والجو، حتى الطيور، لأن الطيور بتطير في الجو، يعني حتى يعني خصص لنفسه 20%. وطبعا هذا القانون لم يكن جديدا، وأنا أقولها بكل صدق. الحوثي في عام 2018، وأنا أقول في يونيو 2018 قدم الحوثي مشروع الزكاة إلى مجلس النواب الذي ما يزال في صنعاء، والمجلس النواب الذي في صنعاء رفض المشروع، رفض مسودة القانون. هذا ما قانون الذي أقر فيه الخبز. وظهرت في بعض الوثائق يعني في صفحات في الفيسبوك ان الحوثي قدم وثيقة الزكاة ولكنها رفضت من قبل اعضاء مجلس النواب. وبالرغم من رفض مجلس النواب لوثيقة الزكاة التي فيها الخمس، كان الحوثي يطبق هذا القانون بدون ان يعني بدون قانونية، بدون ان يحصل على شرعية. تفضل يا أستاذ نبيل. شكرا. What you see here is the cover page of the dissertation, which has to do with the financial policies of the Yemeni imams from 1918 to 1962 and its legacies. Now, how this is actually applicable to the Houthis for the moment. It has to do specifically that the Houthis, after the collapse of the state, they tried to seize everything, including especially the sources of income that come from public or from private assets. Now, the recent decision to impose the hummus, which was issued 3 or 4 days ago, gives the Houthis the right to levy 20% on everything that is produced by the state or by individuals on land, in the seas, but also in the air. That is, she says that even birds that fly would have to pay 20%. This is what the text says. This law is not something new, because the Houthis have tried actually before. In July 2018, they tried to submit a bill to the parliament at the time in Sana'a for the imposition of these levies, but it was rejected by the parliament. Similarly, there's another document that circulated on Facebook that concerns the zakat, which would be imposed according to the same terms, but which was also rejected by the parliament at that time. شكرا أستاذ نبيل. شكرا لك. إذن الوثيقة كانت فعلا معدة تماما للعرض ولم تحصل على الشرعية، ولكنها طبقت بشكل رسمي، بدون أن تحصل على الشرعية القانونية من مجلس النواب. وتوجد بعض الأخبار، أنا قرأت أنه في 1 نوفمبر 2019 فرضت يعني الميليشيا الحوثية على كسارات الأحجار، يعني التي كسارات الأحجار في مناطق سيطرتها 25%، دون أن تسمي ذلك بالخمس، ولكنها احتجت بأنها مساهمة من أصحاب هذه المصانع في فعاليات أو المولد النبوي. وليس فيها هذا فحسب، ولكن يعرف التجار في صنعاء وفي كل مكان وأيضا المزارعين أن الحوثي يستولي على نسبة عالية من الممتلكات الخاصة، كما استولى على المال العام. شكرا. The Houthis, however, although the 2 draft bills were rejected by the parliament, they actually imposed this without having any legitimate authority over that. And what happened actually is that we find in these stories that starting the 1st of November 2019, the Houthis imposed a 25% levy on stone and gravel quarries at the time. But they did not address that. I did not explain that as a levy or as a taxation, but they considered it as a contribution. It was during also the Prophet's celebrations of the Prophet's birthday at that time.
But however, people know now that after that, what the Houthis are targeting actually are forms of trades, farming, or any other form of production. What they want is to impose the same level or the same percentage to be levied on such produce and other productions. طبعا الحوثي لا يدفع أي مرتبات، لا يعطي أي فرد من المجتمع غير طبعا الهاشميين. غير الهاشميين لا يعطيهم أموال، ولكنه يأخذ كل الأموال التي بأيديهم، بمعنى أنه تسبب في إفقار الناس، بمعنى عبودية جديدة، عبودية يعني مستحدثة. حتى العبيد في زمن العبيد كان سيد العبيد يعطيهم الأكل والشرب ويزوجهم، أما الحوثي يأخذ منهم كل شيء ولا يعمل لهم أي شيء. The Houthis now, we know that the Houthis do not give any wages or salaries. What actually do is that they give only to members of the Hashemites. That is, non-Hashemites receive nothing from the Houthis. What actually they do, they take from them, but they never give them back anything. Which means what they are imposing now is a system that is worse than slavery. We know that in the past, even people who had slaves, they fed them, they took care of them, they married them, etc. But then the Houthis actually, they do worse than that, because they simply take from them but never give them back anything, and they are left to their fate. أعود لسؤال الدكتورة، لأن سؤال الدكتورة كان مهم جدا، وهو يعني عن الخمس. لماذا أصدر الحوثي الخمس طالما هو يأخذ كل شيء؟ هذه من حسن طالع اليمنيين يا دكتورة أن الحوثي أصدر هذا القانون لكي ينفضح قدام العالم. كان مستور، كان يأخذ كل شيء بدون أن يعرف العالم، ولكن بإصدار هذا القانون القميء شرعا يعني من حسن حظ اليمنيين أنه أصدر حتى يعرف العالم ماذا يعاني اليمنيين. ويا ريته يتقيد بال25 أو بال20%، هو يأخذ كل شيء، وهو تبعا للنظام الإيراني. الحوثي يتبع إيران يعني في كل شيء، ومن ضمن ما تبعهم به هو قانون الخمس الذي لم تعرفه اليمن. وكما قلت أنهم كانوا يأخذوا كل شيء دون أن يعرفوا مسمى الخمس، ولكن كل شيء كانوا يحصلوا عليه. ولكن الآن بدأ يطبق هذا وفقا للنظم الإيرانية ومذهب الاثنى عشري بحسب التأثير وبحسب المساعدة من إيران. ومن يقرأ القانون، أول شيء صدر القانون في 35 صفحة، 35 صفحة أو نعم 38 صفحة. تفضل يا أستاذ نبيل. شكرا. Now she would like to go back to answer the question raised by Dr. Hussam, and it has to do especially why have they issued this law? Why have they issued this law when actually they were taking everything? Dr. Arwa says that it is actually to the luck of Yemenis today that they have issued this law. The Yemenis consider themselves lucky that now the world knows about this law that has been issued by the Houthis, which unveils actually their practices. Although they had laid their hands almost on everything, now they want to make that legal, and they have adopted the Hummus. Why have they adopted that? Because they simply are following the Iranian model. They are very keen to apply what is being applied by the what we call the 12th section, that is Sharia in Iran, a law that is detailed in 35 pages, provides a long list of what actually they would be applying. And this is actually unveiling everything that was not accessible to the world. التعليق بسيط على هذا القانون. صدر القانون في أو عفوا هو ليس قانونا ولكنه قرارا جمهوريا، لأن القانون هذا يعتبر تشريع، ولكن هذا ليس قانون، عفوا هذا قرار حوثي في 38 صفحة. بعض المواد يعني تكلمت عن 20%، وهي كما بررها الحوثي بالآية: وما غنمتم من شيء فلله خمسه وللرسول ولذي القربى. وثم فصل هذه الآية تفصيلا دقيقا، فكان الخمس الأول لله، والله يعني ممثله هو عبد الملك الحوثي، بمعنى النصيب الأول هو لعبد الملك الحوثي بالغا ما بلغ.
النصيب الثاني لله ولرسوله، الثاني لذوي القربى للرسول وهم آل الرسول بني هاشم، ولذوي القربى يعني قربى بني هاشم. ومن كارثة يعني هذا أنه حتى النصيب السبيل ابن السبيل هو قالوا ابن السبيل من بني هاشم، وفي فقراء بني هاشم. حتى الأنصبة القليلة التي أو السهم أو السهمين الأخيرين يعني كان يفترض بحسب شريعة الخمس أنها تكون للآخرين، ومع هذا أدخل فيها بني هاشم أي الحوثي وأتباعه. Thank you. What is now being applied is not a law, but is a Republican decree. It is a Republican decree imposed by the Houthis in application of what they are imposing so far. For example, the provisions that are provided in the 38-page document, they provide for 20% levy on different aspects, on different products, and produce an application of a Quran verse which says that whatever you seize, 1/5 of it shall go to Allah, to the Prophet, and to the relatives, or what you may call blood relatives. And these relatives, of course, are the Hashemites, and they do not actually include anyone other than those are considered members of the Hashemite family. Dr. Arwa? شكرا كثيرا. إذن نحن أمام يعني عصابة، نحن أمام عصابة متكاملة الأركان تشرع لنفسها ما تحب وتأخذ ما تريد وتترك اليمنيين على قارعة الطريق. والآن اليمنيين أمام محك حقيقي، إن كانوا يستطيعوا أن يسترجعوا دولتهم أو يبقوا عبيد للحوثي. وأنا أتمنى أن العالم ينتبه لما يعانيه اليمنيين. المسألة ليست مسألة حرب بين السعودية واليمن، المسألة مسألة أن الحوثي استولى على اليمن ودمر اليمنيين وقتلهم واستولى على وأفقرهم وجوعهم. والآن مع أزمة الكورونا لم يستحي الحوثي ولم يخجل، والناس تموت من الجوع ومن المرض ومن الأوبئة، أن يطلع بهذا القرار الإجرامي. شكرا لمن حضر ومستعدة للإجابة، وأنا ممتنة للجميع على هذه الندوة القيمة، وشكرا للأستاذ نبيل على الترجمة الرائعة. شكرا لك يا أخت. شكرا. Dr. Arwa says that what is being now, actually what the real challenge today in Yemen is that this is now an organized crime. It is the Houthis are an organized gang today that are taking over everything in Yemen, and the Yemenis today are facing a real challenge. This challenge, it cannot be actually summed up in a war that is being fought between Yemen and Saudi Arabia, but it has to do with a situation that the Yemenis now are in front of a historical situation and they have to face it. They either have to recover and regain their countries or remain slaves to the Houthis. The Houthis are actually now imposing their will, and they have become so immoral and so reckless that for the moment, people are dying because of this pandemic. They are dying of hunger and other pandemics, while actually they simply come forward with this law that is supposed to further impoverish and take from these really impoverished people everything they have. Thank you. دكتورة وسام. شكرا دكتورة أروى على هذا العرض الرائع الشيق. أنا لن أضيف أي شكرا دكتورة أروى على هذا العرض الشيق الرائع. شكرا أستاذ نبيل على هذه الترجمة المتميزة. يعني أنا سأقف سريعا على أهم ما أعتقد أن الدكتورة أروى يعني أشارت لي، ولن يعني جميعا نقول أنه هذا الخمس مأخوذ من مصارف إسلامية ومن مرجعية إسلامية، من مرجعية شيعية. يجادلنا الحوثيين بأنه أيضا لها مرجعية هاشمية سنية. أيا كان الحديث، دكتورة أروى كباحثة متخصصة في الدكتوراه، برغم بكل مساوئ الإمامة، بكل ما فرضته من قطعته من أرزاق اليمنيين ومن حياتهم، كانت تأخذ كل شيء، لكن مفهوم الخمس هو استنساخ للنموذج الإيراني. الحوثيين يريدون أن يستنسخون، هم لم يكونوا بحاجة أن يأخذوا الخمس. يعني دكتورة أروى أشارت إلى غبائهم، هم
ليس لدينا أدنى شك في غبائهم وخبثهم وعنصريتهم، لكن هم يريدون أن يستنسخون النموذج الإيراني ويفرضونه فرضا على اليمنيين بكل تفاصيله. مخاطر هذا القانون يعني هذا التشريع عفوا والقرار، مخاطر هذا القرار يعني بعيدة المدى على المستوى المحلي وعلى المستوى الإقليمي والدولي، سأتطرق لها لاحقا، لكن سأشير لها في الختام يعني، ولكن سأعطي فرصة كبيرة للمتداخلين خاصة ونحن لدينا كوكبة كبيرة من الحضور، يعني الآن جاوزنا 25 عدد الحضور غير المتابعين على صفحة الفيسبوك واللي بيرسلوا بالأسئلة، وكل من حاضر لديه ما يقوله، لأنه أنا أعتمد أيضا في مثل هذه الندوات المؤسسة ليلى على أنه هذه المداخلات ستكتمل الصورة الناقصة في هذا الفكرة وهذا المقترح. شكرا أستاذة وضحى. يعني نحن اليوم نريد أن نسمع منك، خاصة وأنت ستنقلين إلى التجربة المباشرة فيما يتعلق بهذا القرار، كيف يقتطع الحوثيين هذه الأموال، كيف يأخذونها من اليمنيين. أستاذة وضحى مرشد عضو مؤتمر الحوار الوطني والمسؤول الإعلامي لمؤسسة التمكين، ستتناول الجانب العملي لاقتطاع مثل هذه الضريبة العنصرية الإجرامية. تفضل أستاذة وضحى، معك المايك في ترجمة. شكرا. The facilitator, Dr. Wissam, has just summarized mostly the most important points, the most salient points referred to by Dr. Anwar, that has to do specifically with the Hamas, its origins, Islamic Shia origins, but also how they claim that it has a Hashemite origin and referential. Simply, the conclusion is that the Hamas is not actually is not revealing the extent to which the Houthis are appropriating and embezzling the Yemeni people in general, but it reflects their eagerness to reproduce the Iranian model and impose this racist superior vision of how to run the country by taking money from the non-Hashemites in general. There will be reference later on to other implications at local and regional level. Dr. Wissam also referred that the number of participants online is already 25, but there's also a large number of people following on Facebook who are sending their questions. Now we'll move on to Dr. Wada, who is president of the association Tamkeen Empowerment, who would be speaking about the practical aspect in implementing these levies and taking taxes within the framework of this Hamas order. Thank you. مرحبا جميعا، صباح الخير أو مساء الخير بحسب توقيتاتكم. أشكر الدعوة الكريمة للائتلاف الوطني للنساء المستقلات للمشاركة في الندوة حول الجباية الحوثية وحديث الساعة قانون الخمس. طبعا إن أمكن يا دكتورة وسام أنا حابة بس أعقب يعني أطرح قبل أن يعني أتكلم في مداخلتي عن ما تحدثت فيها الدكتورة أروى إن أمكن. يعني تفضلي وقتك كما تريد. اوكي ايوه ديري وقتك كما تريد. بخصوص الجبايات ايام الامامه، كان في عهد الامام يحيى حماد الدين حدثت مجاعه، وكان عنده مخازن من القمح والحبوب، يعني وصلت الى مرحله انها تتسوس، يعني يحصل لها تضرر. في تلك الفترة يعني أحد اللي موجودين في القصر تكلموا عن جوع الشعب، عن سخط الناس، وطلب أنه يتم توزيع بعض هذه الحبوب في المخازن للشعب اليمني. ماذا كان رد الإمام في تلك الفترة؟ طبعا هو رد معروف مشهور: من مات شهيد ومن عاش عتيق، يعني اذهبوا إلى الجحيم أيها الشعب اليمني، وموتوا جوعا. وهذه الحبوب اللي في المخازن هي أصلا من أراضي اليمنيين. هذه نقطة. النقطة الثانية، طبعا أمي الله يرحمها كانت عاصرت قليلا عهد الإمام، كانوا يعيشون في القرية، وكان معتمدين على الزراعة.
وكانت تزرع عن طريق الأمطار. فيأتي المسؤول عن جبي الضرائب والجبايات والإتاوات هذه، وفي أحيان يكون ما فيش مطر. لما ما يكونش في مطر يحدث قحط للمنطقة، ومع هذا كانوا يأجلوا الجباية يعني تراكمية، يعملوها زي المديونية على المزارعين، تصل إلى مرحلة أنهم يتم مصادرة أراضيهم ويتركوهم للجوع. هذا بخصوص المداخلة مع الأستاذة، مع الدكتورة أروى. أوكي، ممكن الترجمة. شكرا. Dr. Wadah now is starting the point by adding a few other details to what has been mentioned, just to supplement what has been mentioned by Dr. Arwa concerning the background to levying humus and other levies and taxes, concerning specifically an imam, a ruler at that time, who was Yahya Hamduddin. During his time, there was an important hunger that struck Yemen at the time, and people were dying of hunger at the time, while actually under the imams at the time, they had granaries that were full of cereals, which were rotting. And when he was asked to give the people some of those grains to save them from death, the imam said, those who would die shall die as martyrs, but those who survive shall survive in dignity. So she says that this actually reflects their attitude towards the Yemenis at the time. A second example, she's referring to her own mother who had lived under the late Imam time, and she provided a testimony about what was happening at the time. It had to do with farmers, and there were times when there was no rain and Yemen was struck by droughts. What the leviers of the tax collectors did actually is that they did not really dispense them of paying taxes, but they obliged them to accumulate and simply postpone that. And at a certain time, what happened actually is that they had so many years of taxation, a compilation of years of unpaid taxes, that their lands were seized and they were driven out of their lands or left hungry. So this, she says, this is not really something new. It has been historically proven. Thank you. شكرا. أنا حبدأ في مداخلتي. دشن الحوثيين حكمهم الانقلابي، ومنذ الوهلة الأولى لإسقاط صنعاء والسيطرة عليها دشنوا مشروع السلب والنهب والجبايات وخارج القانون، مثل تصفير البنك المركزي حتى آخر فلس، ابتزاز التجار، وإعلان عدد من رجال الأعمال إفلاسهم، بل إنهم فرضوا إتاوات على أصحاب البساطات والعربيات، والذين لا يتجاوز سقف دخلهم اليومي في أحسن الأحوال أقل من $5. ترجمة. شكرا. She says the Houthis' perspective is clear. They were actually outlaws in the first place. What they did is that they took over the state institutions. The first thing is that the central bank was, they imposed their will on the central bank, and that they led actually to its bankruptcy, entire bankruptcy, including also the imposing their will on traders and other small activities. They embezzled merchants, and they even imposed taxes on street vendors and whose income did not exceed $5 per day. وفي الحق اوكي واضحة. Yes عموما. شكرا. اوكي. اسف. No problem. شكرا. وفي الحقيقة رغم أنه أمر يدعو للعجب، إلا أنه في نفس الوقت يشبه الكوميديا السوداء. فماذا نتوقع من عصابة لصوص وميليشيا إرهابية؟ ومن وجهة نظري الشخصية أرى أنه استخدام أسلوب قطاع الطرق من قبل الحوثيين لإدارة مناطق سيطرتهم يدل وإن رمزيا على قناعتهم باستحالة البقاء والدوام كصيرورة تاريخية لأي حدث خارج السياق التاريخي. وكلما طال أمد بقائهم كلما ازداد استشراسهم في البسط والسطو والتوحش وسرقة رغيف الخبز من أفواه الجياع، لإدراكهم أن ساعة اجتثاث مشروعهم الخبيث قد أزف، وقد تراكم غضب وقهر الناس حد الغليان والانفجار. ترجمة. شكرا. Dr. Waha is saying that what is happening actually in Yemen today is a black comedy, and it is a very sad situation today.
But what is happening actually is quite expected from a gang of outlaws who are actually seizing and taking money and taking assets from everyone. What is happening is outside of the historical course of events, and what they are doing actually refers more to their becoming more and more out of control of what they're doing, because they're seeking all other means to continue their vengeful and very violent control. And this is announcing only their end. دكتورة واضحة؟ تستخدم الميليشيا العديد من الوسائل والأساليب لجني الأموال من الفقراء والمعدمين قبل الأغنياء. سأذكر ما استطعت منها هنا، وأريد تسليط الضوء أكثر على قانون الزكاة والخمس المزمع إقراره عبر مجلس نواب الانقلاب. They have used different methods to take money from both the well-to-do but also from the poor, and now she's going to shed more light on the mechanisms they have used, whether those imposed, whether those included in the decree or not. من ضمن تلك الطرق ما يسمى بالمجهود الحربي، حيث يدفع اليمنيون المال لقتلهم، الاستيلاء على موارد الدولة خاصة عائدات النفط وشركات الاتصالات مثل يمن موبايل وتيل يمن، وعدم توريدها لصرف الرواتب وإدارة شؤون مناطق الانقلاب بل إلى حساباتهم البنكية